كلش حلو وعفوي، عفوي بالنسبة إلي وبالنسبة إلها. وفريد صديقنا، ترى فريد هاي شخصيته، يحب يعني هادئ كلش. طيب هيدا أول رد من سيف نبيل على الفيديو اللي جمعه مع سيرين عبد النور واللي راح viral مثل ما بتعرفوا، وكان كتير عليه حواليه انتقادات. عم بيقول إنه الفيديو عفوي وما في شيء غلط، وإنه زوج سيرين هو شخصية هادية بالأساس، وإنه هو صديق العائلة. هلا okay كله مفهوم، بس إنه شو دخل الشخصية الهادية باللي شفناه بالفيديو أصلاً؟ وهل اللي قاله سيف نبيل مقنع بالنسبة لناس كتار؟ حتى سئل إذا ما كان هالشي ممكن يشكل لبعدين بداية تعاون فني أو ديو فني بين سيرين عبد النور وبين سيف نبيل، عم بقول ليش لا. ما بعرف إنه هذا الترند اللي شفناه ممكن يأسس لشيء تاني، يكون في تعاون بيناتهم بديو مستقبلي. انتو شو رأيكم باللي قاله سيف نبيل؟ أقنعكم ولا لا؟